عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم هذا الفيديو فيديو ديال المشتريات. وطبيعه الحال ملي كندير شي فيديو على المشتريات، سواء الا كانت شي حاجه اللي معروفه بحال دابا شي ولا شي حاجه، تنبغي نشارك معكم شي حوايج اللي صدقوا فيها وشي حوايج اللي خديتهم باغ اكزومبل وما صدقوش. تكون هكذا بحال دابا شي واحد بغى يكومونديها يديرها في بالو، ولا ملي كنشري شي حاجه وكنكون فريمون ساتيسفيت من لاشا ديالي، كيكون فريمون عاجبني، فكنقول بوكو نو با لا بارطاجي افيك فو. دونك اليوم غادي نوريكم شي حوايج اللي خديتهم من شي من عند لا باج تري كونو سور انستغرام ديال سلمى شوبينغ، و اون اوتر باج تاع هي سور انستغرام ديال بيت الفخام. دابور افيك شي هاد المره درت واحد لاستوس اللي عجبتني بزاف، فايته مشاركه معكم في واحد لا فيديو كيفاش دوزوا لا كوموند من شي كيفاش تربحوا النقاط. دابا نخليها لكم في صندوق الوصف بالنسبه للناس اللي بغاوها. ولكن هاد المره هادي واحد الحاجه ما رديت ليهاش البال، هو كل مره فوق ما كتدخل لاباج ديال شي كتلقى لتحت فونت فاغ ولا هذيك الفونت فلاش، يعني كيديروا دي زارتيكل وكيحطوا به واحد المده بحال دابا ديال يومين وثلاثه السوايع ولا هذا وكتسالي. فنصحكم انكم تهبطوا لهذيك لا بارتي اللي فيها فونت فار قبل ما ديروا اي اشا، تكون ديجا عندكم اون ليست دونفي حاطينها. سيرو جوتي ان كو دوي على هذيك لا روبريك ديال فونت فار وشوفوا تلقاو بارفوا دي زارتيكل. انا خديت من عندهم دي زارتيكل بري هابط بزاف و اون كاليتي، زعما جيتي فريمون ساتيسفيت. لا فونت فار هي هاي ديال لا باج ديال شي الا هبطتو هنايا لتحت هانتومايا كتلقاو فونت فاغ، كتدخلوا ليها سو تيرمين دون 22h47 مينوت وكتنقص، وكتلقاو هاد لي زارتيكل اللي هما فريمون سولدي. كل مره تيكونوا دايرين بحال دابا شوفوا هاد لو بول كابوش، ها هو دا طويل كندير 174 درهم ناقصين فيه 63% 153 درهم، يعني بلوزيور زارتيكل اللي هما زوينين. وكل مره نتوما وزاركم شنو كتجبر، مره تلقى فريمون شوفوا هاود عاود بيجاما زوينه كندير 230 دايره 89. عاود هاد الغوب بول. المهم كتلقاو فيهم بزاف ديال الحوايج. كنصحكم قبل ما دوزوا لا كوموند شوفوا بحال دابا هاد لو مونطو هذا حتى هويا، هاد الجيلي مع البول ديالو، المهم با مال دو تروك كتلقاوهم. قبل ما تدوزوا لا كوموند ديالكم دخلوا لهاد فونت فاغ، ما تعرفوا تلقاو شي حاجه اللي زوينه بحال دابا شوفوا هاد المونطو هذا، ها هو هادو لي مونطو اللي ولاو طوندونس، كندير 282 دابا راه داير 124. دونك كاين هذا ماشي مشكل، هذيك انا تحبت ليا بواحد لا فيست، ولكن غادي نوريكم سي با غراف. هاد لو بول هذا شوفوا لو كول ديالو كي مجموع، شوفوا الكميمات ديالو كي دايرين. هنايا كيجي شويش هابط قصير من القدام على اللور، ولكن كيجي طويل يعني هابط على لي فيس. انا جوست ابري غادي نوريكم البوس. دونك هذا هو اصلا داير شي 100 وكذا وشي، واش 178 180 درهم، وفريمون سا ميريت، حيت انا خديت كبابط من كيابي، هنا غادي نوريهم ليكم، خديتهم ب 220 درهم و سي لا ميم كاليتي بريسك، ولا هاد لا كاليتي كاع لي ميور. خديت راه شحال ديال الكابط بريسك بقيت، حيت انا جاي بحال هادو هاد لي بازيك كيجيو زوينين مع اي مونطو و بونطالون وزعما كتجي. خديتهم من كيابي ب 220 درهم الواحد. هذا في هذيك الفونت فاغ لقيتو ما وصلش 70 درهم كدا، 69 درهم شي حاجه، ما وصلش ل 70 درهم، يعني فريمون غزال. انا نعاود نبغي نشري منهم واخا بثمنه الاصلي كان زوين. هذا واحد. ابري خديت من عندهم هذا المونطو هذا خديته في يدي الله ساعه صدقته، هو غزال. شوفوا كي داير طويل، مونطو طويل، لا كوب ديالو الي جوست مانيفيك، و يسا ماريي زعما اميرفي مع هذا من التحت. هذا كان داير بقول بشي تقريبا 300 درهم، هذا كان داير تقريبا بشي 300 درهم.
خديته هو هاد لي بوش بعدا كاين راهم فيه زواق ولكن زويون وتا هو سخيخن. خديته انا في هذيك لافونت فاخ خديته ب 135 درهم. زعما ان مونطو بهاد لو بري هذا راه غزال 135 درهم. وهذا يعني قول بحال هذا بول والمونطو دايرين 200 درهم. فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف. شوفوا دابا داك الكاب ديال شيئين كيجي من اللور هابط ومن القدام هكذا. الكميمات ديالو هما هادو مجموعين. فريمون لو كول حتى هو هذا فيه لو كول هنايا لو كول مونتي. غادي نوريكم مع هذاك لو مونطو. انا عرفت هادو خديتهم هكذا كي على الله قلت ربحه ولا ذبحه. المهم قلت نجربها ساعه صدقات. هو فو ميو انا غادي نلبسهم مع الجين نمشي مع هذا. دابا انا هذا هي قيست هانتوما كيما كتشوفوا لو مونطو كيجي هو هذا. خديت حاجه واحده اخرى هاد العليقه هادي ما خديتهاش من لافونت فاغ، خديتها كنت ديجا دايره انا في لا ليست دونفي. الا بغيتيو بحال دابا هكذا كتعلقوا فيها لي فولاغ لي شال كيجيو باينين بزاف، ولا لي سانتور، ولا بوغ لي زوم اللي كيلبسوا بزاف لي كوستيم ولا كرافات حتى هي كتجي. المهم هذا اسوس، المهم زعما هذا ارتيكل بور رانجمون زويون. هذا بشي واش 22 23 وخديت هادو ان فري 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 كود كور. هما هادو هاد لو برقي وق بزاف غزال. عاد شنو هي غزال غزال غزال. ولو ميطال ديالو قاصح بزاف، يعني ماشي فيت في كيتعوج. لو ميطال قاصح. هذاك لو بو ديالو رقيق، يعني بوغ لي بوين نوار غزالين. و بارفوا تيكونوا دي بوين بلون وخاص يلفو هكذا لي بيرسي بحال تقبهم عاد باش كيزولو فيهم هاد لا تيت هادي. هاد لو بو هذا سمح لي هو هذا يفو جوست بيرسي هذاك لو بوين بلون، حيت البوين بلون تيكبر تحت من لابو وما تيزولش وكيخلي لا تراس. انا هذا علاش قلت لكم خديته، حيت كنت كنمشي عند ديرماتو وكانت كتخدم ليا بلو ميم. كنت كندير نيتواياج فيزاج. انا جاي اون اكني سو كوتاني، يعني اللي كيشوفني ما كتبانش عندي لاكني، ولكن سي اون سابروش زعما راه غادي تبان ليا عندي من التحت لاكني ديك اللي رقيقه. وميم كلشي خاصو يدير نيتواياج دو فيزاج هكذا باش دوك لي بور حتى هما يتنقاو. المهم دونك هاد لوستانسيل هذا رائع جدا. تري تري ساتيسفيت. كيجيو جوج دايرين شي 25 درهم ريان ادير. وخديت هادي ميم سي شويش غاليه نقولوا غاليه، ولكن جون افي فريمون بوزوان. عندي لي شال ديالي اللي فريمون ماشي دوك لي شال مقطنين، لي شال اللي رقاقين وتوبهم توبهم اللي ديليكا، يعني ملي كنجي نحددهم خاصني ندير فوق منهم شي حاجه. هاد لو بوتي طابي هذا كديروا فوق الحوايج اللي تخفيف لك، ولا شي حوايج اللي فيهم بحال دابا شي كتابه من الفوق ومع الحداده غادي يخسروا. هادي زوينه. هادي زعما فريمون حتى هي غزاله وكتعاون في الحوايج ما كتخليهمش يتكرفسوا. كتفرشها هانتوما كما كتشوفوا، كتفرش الحوايج وكدير فوق منها هادي وابري تو ريباس. الحاجه الاخرى اللي خديتها من شيئين في لا فونت فاغ في هذيك الفونت فلاش هو هاد البيجامه هادي خديتها ب 60 درهم. بيجامه 60 درهم. هنا الحوايج كاين اللي لبستهم ميم سي لو تيسو ديال السروال ديالها شويش ماشي قطن ولكن زوينه. انا لبستها غزاله. الرجيلات ديالها مجموعين، السراول بحال هكذا ولو او دونك جايه حتى هي دايره بحال هكذا 60 درهم. ثمنها مناسب جدا.
دونك قلت لكم انا الملابس الداخليه كنبغي ناخذها من شيئين تيكون عندي الاختيار اكثر وما كنبقاش داك كتبقاي من حاجه ملي كتبغيتي تشريهم من شي بوتيك ولا شي حاجه. دونك من شيئين كتختاري اللي بغيتي، il suffit de prendre les mesures وكتكون عندك داكشي اللي بغيتي. كاين الاشكال والالوان ولي بري زعما مناسبين جدا جدا. غادي ندوزو دابا لسلمى عندها نوريكم شنو اختي ديجا افون وشنو اختي دابا، ميم سي ما حطيت لكمش كلشي انا غادي نشوف. خديت لوطخ فوا هاد لا بوتي هادي فيها هادوك التقيبات، اسبيرون يكونوا كيبانوا. ما فهمتش انا ها هما هادو التقيبات هادو. كديري فيهم هادوك الزيوت ملي كتبغي تشقق شعرك، يعني بحال كتمشط شعرك وداك الزيوت كيداروا ولا شي خلطه اللي كتكون سائله وكتجي لابليكاسيون فاسيل. هنايا شوفي يلا بقات لي هادي كتجي لابليكاسيون فاسيل بها زوينه. الحاجه الاخرى اللي خديت من عند سلمى هادو دي سوبلا، ماشي هادو سوفير اللي كيتحطوا تحت من الكبيسات معنا حتى هي. عرفتي دابا راها كتبري هي نورمالمون داك الحجره ديالها كيرتيو وزيونه الي براتيك. هاد لو براسلي كيحمق، عرفتي لو براسلي مزيون. شوفوا كي داير هانتومايا شتيو كيفاش عامل، كيجي بحال هكذا. شوفوا كي تيجيو عرفتي زوينين وكيبريو. راه دابا ما باينينش بزاف والناس واخدين من عندها وعاود واخدين زعما تيشكروا في لي زارتيكل ديالها وما تيكحالوش ما حتى حاجه. راه ما يمكنش اون باج اللي عندها بريسك بلوس دو 600 et quelques mille دابوني والناس اللي كيتقداو من عندها وتكون شي حاجه اللي خايبه. خديت من عندها اوتر شوز هادو هاد لاكسيسوار. عرفتي شحال وانا شهوتي فيه، عرفتي شحال وانا شهوتي في هادو بحال هكذا كيجيو هكذا تري ستيلي حليلوين. شوفوا كي دايرين وزعما مصوبين مزيان. شوف هادو هنايا داخلين ماشي هي لاصقه حتى هادو هكذا بالمسامر. مي انا يدي شويه رقيقه خصني عاد نزيد تقيبه واحده اخرى هنايا باش تجي. عرفتي سي تري شيك هادو كي تيجيو ملبوسين. شوفوا كي تيجيو غزيول. هذا داير 100 درهم. وقبيله هذاك الكبوط اللي قلت لكم ماشي مشكل واخا تحبب ليا. عرفتي شحال هذه كنت كناخذ الحوايج وحوايج هكذا ديال الصوف والله لا شحال من حاجه خرجتها على قبل هذاك كي تحببوا الحوايج ديال الصوف عادي. راه ملي كتلبس فوق منه مونطو ولا شي حاجه كيتحبب. خديت من عندها هاد لا ماشين هادي صغيره ديال الصوفه. سميتو هادي اش كيعيطوا لا غاز بولوش. هانتوما شوفوا كي دايره. لي بيل هنايا كيداروها هما هادو وهنايا فين كيتجمع هذاك الخمله اللي كدير. انا غادي نوريها لكم حداكم يقبلوا عليا. عرفتي انا ملي كيكون شي واحد من ولادي ناعس خاصني فيت فين نصور لا فيديو باش ما نبقاش نقطع. هانتوما شوفوا بحال دابا هاد الخمله هادي حتى لبستو كيتحبب. هانتوما ها هي اللي كتزول فاسيلمون ما كتبقاش. وبيان سور هاد لي باج هادو راهم كيوصلوا لبارتو ماروك. سلمى راه كتوصل ميم بوغ لوروب. راه دايوغ يكونوا بزاف الناس كيعرفوها وحتى بيت الفخامه كيوصل في امانه. هانتوما كما كتشوفوا ما كيبقاش داك الحبيبات هكذا
اللي كيخسروا لنا داك المنظر ديال داك البول اللي كناخذو. كنلقاو هادشي ابخي مجموع هنايا وصافي. دونك حتى هادو كنت خديتو من عند سلمى واخده من عندها حتى حلقات وحده اخرين، راه كندير شاركتهم معكم في هذيك لا فيديو اللي 5 افكار مفيده لك ولي بيتك الجزء الثاني. ديك الحلقات هما من عند خديتهم صوتو مزيونين ياك من عند سلمى. هاد لو سيت ديال الخلخلاخل در فيها حتى هذا، عرفتي سي تري تري جولي غافيني. وهادو كيجي بحال هكذا داير 120 درهم، زوينين بزاف. وغادي ندوز لدابا واحد الحاجه واحده اخرى اللي حمقاتني وهي اللي زعمتني ندير لا فيديو ديال اليوم. خليكم معايا. هيبر ساتيسفيت. هادو معطرات ديال الفراش، كديرهم في بيت النعاس، في الخديديات، في الصالون، في الطلامط. ملي كيجيو عندك شي ضياف كتعطر لهم بهم الخديه، شنو نقول لكم، ريحه سي جوست مانيفيك. ما عرفتش كي نشرحها لكم. هذا انا هما ما عندهمش لي زيشانتيون، بقيت لي عارفه داكشي عندهم زوين، خديتو من عندهم بجوجو. ولكن كتعرفوا داك اللعبه ديال واحد يحنتك فخاه، هي هذه. الاول سميتو مسك الامارات. انا ديجا عندي داك شمس الامارات خصوصي بارفان زوين، مي هذا مسك الامارات. شوفوا هي القرعه كي دايره وكبيره. عرفتي هاد مسك الامارات ريحته تحمق، عرفتي كتحمق كتحمق. هذا ريحته بحال مسك الابيض، مسك الطهاره. وتخيلوا مسك الطهاره اللي قلت لكم انا كنديرو هي نقطه واحده وتيبقى لاصق في الحوايج ايام وايام، والحوايج انا صبنتهم وبقات لصق فيهم مسك الطهاره. وتخيلوا هذا معطر وديال الفراش، الواحد يجي يحط راسو لداك الخديجه يشم فيها هاد الريحه هادي، يا سلام. ما عندي ما نقول، غزاله كتحمق. وخديت هادي، عرفتي هادي ما عرفتش نورمالمون عندي مع الروايح وكنعرف نوصف الروايح، وعندي واحد لا ميموار اولفاكتيف خطيره، كنشم شي ريحه كنتفكر بها شحال من حاجه. هادي ريحه غزال، انا خرجت لها بصرنا كله. هادي وشوشه. اش نقول لكم، ما عرفتش نقول، لا نقول لكم غزاله وبقاو داك المد ديال الغزاله ريحته غزاله. تخيلوا انكم تكون تشموا داك ريحه مسك الطهاره في الخديديات، جايين عندكم الضياف تعطيوهم داك التيدوغي فيه الريحه ديال داك مسك الطهاره، سي جوست مانيفيك وشي حاجه انيقه. ومن ما بين الحوايج ديال الترحيب بالناس وادب الضيافه، ما تندموش عليهم بالكل. والثمن جد مناسب، 70 درهم الوحده، راه مسيبه كما كنقولوا، تيحمقوا فنين. عرفتي هادي العريسات اللي ان شاء الله عاد غادي يتزوجوا يديوهم معاهم هادو، حتى اللي مجوج كلشي يعتبر راسو عروس هاد الساعه هادي، حتى اللي ما مجوجش شي، ولكن زعما كاين سورتو البنات اللي عاد عريسات عاد يديو معاهم هادي، سي تري شيك وغادي تعطي واحد اللمسه تتحمق. المهم انا جو سوي ايبر فان، ودورينافون زعما مني سالي ونعاود ناخذ هادو حيت شي حاجه اللي رائعه غزال. دونك اون فا ميتر دو كوتي هادو، وغادي نوريكم شنو عاود خيت من عندهم وعجبني. نخلي هادشي هنايا نوريكم شنو خديت هاد المبخره هادي كان ديجا واحد السيده سولاتني في على ملي حطيت داك لا فيديو ديال العود، وقالت لي كيفاش كنستعملوا المبخره الالكترونيه، وقلت لها ما عارفاش ما جربتهاش، ولكن دابا خديت هادي وجربتها وممكن نقول لك هادي غزاله. هي دايره هكذا صغيره، هانتوما شوفوا يدي يعني قد يدي. هادي اولا بورطابل، يعني ممكن ماشي ضروري هذيك المبخره اللي خاصك ضروري العود وكبيره وداك الشيء، هذيك عندها همتها واش انا ما قلت شيء، ولكن هذه بورطابل يعني ديوها في الطوموبيل، حتى في الدار دور بها فين ما بغيتي، و الي فور بويسونت. هذه كتشارجا بواحد كيعطيو معاه هنايا واحد لو كابل، وكتزولوا هذاك الراس ديال الشارجور ديالكم وكديروه باش كتشارجا، وعاطين معاه واحد المليق غزال باش كتهز فيه هكذا العود وقاصح، ماشي زعما كاين داكشي ديال الشبيكه على عليك.
قبيله عرفتي باش دخلت شي حاجه هنايا فاش دونك تتحمق. هادي كتحلها بحال هكذا. راه انا عاد جربتها، الا شتيوها شعلتيوها وما بغاتش تخدم لكم مزيان عرفوها كو هي لا شارج الباتري فابل، خليوها تاخذ لو طون ديالها الكافي في لا شارج. حيت انا قبيله جيت نستعملها وكنقول وي ما خداماش عاد قبيله خدمت ليا وهي انا ما عطيتهاش الوقت الكافي ديال لا شارج. دونك هنا ان دوبل كليك عاد تسمعوها بحال داك الموتور. لا ها نتوما شوفوا معايا، عرفتي الريحه غزاله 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 ديال هاد حريم السلطان. شو كي تتخرج زوين بزاف، عجباتني. عرفتي فاسيلمون الدار كلها كتولي معطره بيس باغ بيس. الناس اللي كيبغيو يعطروا حتى هكذا المهم الاماكن السياره وداك الشيء هذاك اللي كيبغي يعطر حتى شعرو حتى بوغ لو كور كتلصق فيه. جو فريمون ساتيسفيت، عجباني بزاف. دونك جوسكا بريزون هادشي كله اللي وريتكم عجبني وما شاركته معكم حتى حيت عجبني. ولكن خديت من شيئين، خديت من سلمى، ولكن مون فري كود كور هما لهادشي خديت من بيت الفخامه. كنعاود ناكد لكم هذا العطر بحالو بحال ديال المسك الطهاره وغزال، وهذا شي حاجه ما عرفتش كي نوصفها لكم. زوينه ريحه فريش بحال فيها شويه د الورد. ماشي ما بغيتش نقول لكم الورد لا تفكروا في الورد العادي الغوز بحال ما ورد، لا. المهم ان بارفان اللي هو زوين. كنتمنى لا فيديو تكون عجبتكم وتكونوا خديتوا افكار، وإلا كنتيو عندكم في بالكم شي حاجه نكون عاونتكم عليها باش تختاروا. شكرا بزاف مره واحده اخرى على المشاهده ديالكم، وبيان سور الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين. وسي جامي فوز افي دي ريمارك وعندكم شي حاجه بغيتو تسقساوني عليها ما ذكرتهاش خليوها لي في الكومونتير. شكرا مره واحده اخرى والى اللقاء، مع السلامه.